الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم. عام 1966 خرج غلاف صادم للناس لمجلة التايمز. الغلاف ده كان مكتوب عليه Is God dead؟ يعني هل مات الإله؟ السؤال ده كان بيسأله قبل كده نيتشه، وكان بيسأله قبل كده العلماء الملحدين الغربيين في العصور الوسطى بهدف. الهدف ده هم كانوا عايزين يقولوا إن العلم الحديث في العصر دوت هو هيحل محل الدين. طيب ايه مشكلة العلم الحديث مع الدين؟ الموضوع بدأ من العصور الوسطى، ان العلماء الغربيين دول لما راحوا اتعلموا في الأندلس جم ينقلوا أسس العلم التجريبي اللي اخترعها ابن الهيثم وعلماء المسلمين للغرب. فكانت الكنيسة شايفة ان دوت غزو ثقافي، فكانت بتواجه الغزو الثقافي دوت وكانت بترفضه. حاول العلماء الملحدين دول ان هم يجعلوا العلم التجريبي مقابل للدين، او ان هو يبقى بدل الدين. طب هو هيبقى بدل الدين ازاي؟ الدين اصلا بيقدم ايه؟ بيقدم اجابات عن الاسئله الوجوديه، ان احنا مين وهدفنا ايه في الحياه والغرض من وجودنا ايه في الحياه، ومين اللي خلق الكون ومين اللي خلقنا ومصيرنا ايه بعد الموت. طيب هل العلم التجريبي ممكن يقدم الاجابات دي؟ على مدى العصور كان في دايما غير المؤمنين بيحاولوا ان هم يجيبوا اي شيء ويستدعوا اي شيء ان هم يقدموا بيه الاجابات دي. ففي عصر من العصور ممكن يبقى صنم عجوة. في عصر تاني ممكن مثلا كان في عصر فرعون كان اقصى تقدم هم وصلوا له ان في دولة حديثة اتكونت بعد ما كانت قبائل وكانت ناس متفرقة، بقى في دولة مركزية وليها جيش وليها بتبسط الامن وبتقدم للناس خدمات. فكانوا شايفين ان يعني هو ده اقصى حاجة ممكن وصلنا لها دلوقتي. فلما كان فرعون يطلع يقول لهم انا ربكم الاعلى، يقولوا له اه احنا موافقين، انت ربنا الاعلى. طب هل ده منطقيا مقبول؟ لا، ده مش منطقيا مقبول، ولا صنم العجوه مقبول، ولا ان العلم التجريبي يقدم اجابات عن الاسئله الوجوديه ده شيء مقبول برضه. العلم التجريبي اللي هو ايه اصلا؟ احنا عندنا في العربي في كلمه العلم لوحدها اللي هي معناها ادراك الشيء على ماهيته. وادراك الشيء على ماهيته ده بيحصل عن طريق مصادر المعرفه الاربعه اللي هي المنطق والفطره والحس والخبر الصادق. فعن طريق الاربعه دول انت بتوصل لاي علم، لاي ادراك. العلم التجريبي مشكلته ان هو حاول يفصل بين الاربع المصادر دول وبينه. ليه؟ عشان في الاخر علماء الملاحدة لو استخدموا الاربع مصادر دول هيوصلوا في النهاية لنفس الاجابات اللي هي الدين بيقدمها، انك انت مضطر انك في الاخر تسمع الدين. فهم حاولوا ان هم يفصلوا بين العلم التجريبي وبين الاربعة دول فيقدموا اجابات مختلفة. فعلى سبيل المثال هل العلم التجريبي يقدر ان هو يجاوب عن الاجابات دي؟ على سبيل المثال في فيلسوف اسمه فنجنشتاين بيقول الوهم الكبير للحداثة هو ان قوانين الطبيعة تفسر لنا الكون. قوانين الطبيعة تصف الكون، فهي تصف الانتظام لكنها لا تفسره. العلم هو انك انت ترصد الظواهر وتعمل تجارب علشان تضع قوانين. القوانين دي بتجيب عن كيفية قيام الظواهر دي، وتتنبأ بالظواهر دي ممكن تحصل ازاي لو عملناها بطريقة معينة. فيعني على سبيل المثال قانون الجاذبية، إذا افترضنا إن قانون الجاذبية يعني هنتكلم إن نيوتن هو اللي اكتشفه لما التفاحة وقعت، يعني ده مش حقيقي. يعني أصلا كان البيروني اتكلم عن الجاذبية قبل كده في قانونه الكتاب وفي كتابه القانون، وغيره أصلا علماء عرب كتير وعلماء مسلمين اتكلموا فيه. بس هنتكلم إن نيوتن هو اللي اكتشف الجاذبية لما التفاحة وقعت. فنيوتن وضع ايه؟ وضع ان اي كتلتين بينهم مسافه، الكتلتين دول بيتجاذبوا في قوه جذب بينهم. القوه بتساوي الثابت في في كتله واحد وكتله مضروبه في الكتله اتنين على مربع المسافه بينهم. فانت دلوقتي هو بيعمل ايه؟ هو بيضع قانون يصف الوضع اللي هيحصل ايه لو انت جبت كتلتين جنب بعض. فهو هو بيجاوب عن كيفية حدوث الظاهرة، بس مش بيجاوب عن سؤال مهم جدا: ليه بيحصل كده؟ لماذا؟ السؤال لماذا اللي هو ليه كتلتين لما تحطهم جنب بعض يتجاذبوا؟ السؤال ده العلم ما بيجاوبش عنه. والسؤال ده كان دايما اي طفل صغير وهو بيتعلم العلم، وانا صغير كنت كده برضو، كنت انا بتعلم او اقعد اقول ليه.
فيقولوا يحاولوا يجاوبوا اجابه، طيب ليه؟ طب ليه الكتلتين بقى بيتجاذبوا مع بعض؟ في الاخر يضطر اي حد بيتكلم معاك يقول لك هو ربنا خلقها كده، هو قانون ربنا وضعه كده، ملوش حل تاني، ما نقدرش نجاوب عنه باجابه تانية. هنقعد نقول ايه ليه لحد امتى؟ في عالم تاني حصل على جائزة نوبل في الطب اسمه بيتر ميدوار، بيقول وجود حدود للعلم أمر ظاهر من عجزه عن أسئلة الأطفال الأولية، مثل كيف بدأ كل شيء، ولماذا نحن هنا، وما الغاية من الحياة. الأسئلة دي العلم ما بيقدرش يجاوب عنها. دايما العلم بيوصف لك أمور بتحصل، بيوصف لك ظواهر بتحصل، لكن ما يقدرش يجيب لك ليه حصلت. على سبيل المثال البيج بانج، البيج بانج يجي يقول لك ايه حصل، ان الكون كله كان كتله واحده صغيره جدا في مكان في مسافه صغيره جدا، وكتله كبيره جدا، ثم درجه حرارتها عاليه جدا، ثم انفجرت انفجار عظيم وكونت الكون دوت. طيب انا بسالك دلوقتي ليه بقى حصل الكلام ده؟ مش هتقدر تجاوب. طب قبل الكلام دوت، قبل وجود الكتله دي بلحظه واحده، كان في ايه؟ مش هتقدر تجاوب. طيب هو دلوقتي يعني انت بتجاوبني من اول ما الوجود موجود، انا بسألك من العدم، يعني قبل الوجود ده كان في عدم، من العدم للوجود، ازاي من العدم للوجود حصل؟ ازاي بقى في وجود بعد ما كان في عدم؟ ازاي جه شيء من لا شيء؟ يعني في عالم اسمه انطونيو لازكانو بيقول مثلما كان الوجود ضيفا جديدا على العدم، الوجود ضيف على العدم، فإن الحياة ضيف جديد تماما على الوجود. فكمان برضو الحياة ضيف جديد على الوجود. يعني حتى لو الدنيا موجودة، ازاي بقى الحياة وجدت؟ هو يجي مثلا يقول لك ايه البيج بانج، ان الكون اتكون بطريقة البيج بانج. طب قبل لحظة البيج بانج تقدر تفسر؟ مش قادر. يجي يقول لك التطور في داروين، طب تقدر تفسر وجود الخلية الحية الأولى اللي داروين بنى عليها نظريته؟ انت بتبني، انت بتفرض وجود فرضيات ملهاش مبرر وملهاش تفسير عندك، وبعد كده تبني عليها النظرية وتقول لي هو ده الإجابة. ما هو ده مش إجابة، ده ايه؟ ده انت وصف بتوصف بيه حاجة، ده اذا كان الوصف ده صحيح اساسا، يعني اذا فرضنا صحة التطور وفرضنا صحة البيج بانج، يعني مع ان التطور فيه مشاكل كتيرة جدا، بس هنفترض صحة الكلام ده. انت مش بتجاوب عن ازاي كان العدم بقى وجود، وازاي بقى ما فيش حياة، ما كانش فيه حياة بقى فيه حياة. دي الاجابات دي مش بتجاوب عنها. وهو العلم مش بيجاوب عن لماذا، العلم بيجاوب عن كيفية حدوث. في عالم بيقول فيزيائي اسمه جون هوغتون، بيقول حقيقة أننا نفهم بعض آليات عمل الكون أو الأنظمة الحية لا يستبعد وجود مصمم، وأي معرفة أكبر بالعمليات التي جمعت الساعة مع بعضها، ومهما بدت هذه العمليات أوتوماتيكية فإنها لا تستطيع أن تقول أنه لا يوجد صانع ساعات. يعني مثال بسيط جدا، إن في آلة شغالة، جه واحد بيتحدى أقرانه، بيقول لهم يا جماعة الآلة دي ليس لها صانع، يقولوا له اثبت لنا إن الآلة دي ليس لها صانع. راح اتعلم الآلة دي بتشتغل ازاي وكيفية وصفها، وازاي ندخل لها حاجة تطلع لنا حاجة تانية، وممكن حتى اكتشف أجزاء في كيفية تصنيعها. وجي قال لهم يا جماعة بصوا أنا اكتشفت إن إن الآلة دي مالهاش صانع. ازاي؟ بإن أنا جمعت كل المعلومات وعندي كل العلم في إن الآلة دي ازاي بتشتغل، وازاي اتصنعت، حتى أجزاء منها اتصنعت وازاي اتصنعت، بس هي ملهاش صانع. طب هل ده دليل إن ملهاش صانع؟ هل ده يقدر يقول ان ملهاش صانع؟ ريتشارد دوكنز نفسه بيقول ليس للعلم اي سبيل لنقد وجود كائن اعلى. ده مش دليل، ما تقدرش، العلم ما بيوصلش للكلام دوت. غير كده كمان العلم قاصر، علم قاصر في حاجات كتيره، في ان هو بيتغير كل فتره. انت كل يومين بتغير، انت ازاي العلم اللي بيتغير كل فتره دوت تخليه يجيب عن اسئله وجوديه من قبل الخلق اصلا؟ ان مين اللي خلق الخلق؟ طب ازاي العلم بيتغير كل فتره؟ اديني مثال على كده. سنه 1917 اينشتاين وضع قانون النسبيه، ووضع في قانون النسبيه دوت ثابت، سماه الثابت الكوني. ليه؟ لانه لقى ان قانون النسبيه هيطلع له ان الكون بيتمدد، فهو عايز الكون يبقى ثابت، فحط الثابت دوت. جه سنه 1931 هابل، ده عالم فلك، اكتشف ان الكون فعلا بيتمدد بالنظر وبالميكروسكوبات وبالملاحظه، لان الكون فعلا بيتمدد. ساعتها قام اينشتاين قام مغير المعادلات، وقام شايل الثابت الكوني ده.
سنة 1998 بالملاحظة برضو بالرصد الفلكيين اكتشفوا ان العالم بيتمدد تمدد متسارع، فلقوا ان هم لازم يحطوا الثابت الكوني دوت بس بشكل مختلف. بس المشكلة ان هم لحد النهاردة لحد 2020 مش قادرين يحددوا قيمة الثابت دوت كام. فتخيل العلم مش ثابت خالص، فازاي هيجاوب عن امور ثابتة؟ والعلم مش بيجاوب عن لماذا ازاي. ده الطرح العلمي، ده الطرح العلمي التجريبي كمان. بينما القرآن وبينما الإسلام بيطرح إيه؟ بيقول لك إيه؟ ربنا بيقول سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. ربنا بيقول لنا كمان مش تبعدوا عن العلم، لا ده احنا نبحث في العلم عشان هنلاقي في العلوم دي الحق. ربنا بيقول إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ربنا بيقول قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. العلوم دي كلها فيها إثباتات على تقدر تاخد منها إثباتات على الخلق وعلى وجود ربنا وأدلة على وجود ربنا. أكبر ثابت وأكبر مشكلة عند الملاحدة واللي هم بيسموها صخرة الإيمان، يعني إذا جاز إن إحنا نقول كده صخرة الإيمان بالنسبة لهم، هي مشكلة الفاين تيونينج أو الضبط الدقيق. وجود أصلا قوانين تضبط الكون هو ده إعجاز في حد ذاته. مين وضع القوانين دي؟ ربنا هو اللي وضع القوانين دي. ما تقدرش تاخد العلم ما يقدرش يجيب أي إجابة تانية. مين اللي وضع القوانين؟ ما تقدرش. هو أصل لازم يبقى فيه قانون، والقوانين دي موضوعة بدقة شديدة جدا لنشأة الكون ولنشأة الحياة ولإن إحنا نبقى موجودين. فمين اللي حط القوانين دي ومين اللي حط الثوابت اللي في القوانين دي؟ الثوابت في القوانين يعني على سبيل المثال سرعة الضوء لو اتغيرت أي تغير بسيط العالم ده كله مش ممكن يبقى موجود. الثوابت اللي موجودة في كل القوانين لو أي ثابت اتغير تغير بسيط، الثابت الكوني اللي هم مش عارفين يوصلوا له أصلا ده لو اتغير أي تغير بسيط هيخلي الكون في انفجاره في الأول في البيج بانج حسب نظرياتهم إن الكون هيتسع اتساع سريع جدا، فالكون لا يتلاشى، او ان الكون ما يتسعش اصلا وينكمش فالكون برضو ما يتواجدش ويتلاشى. اي ثابت من ثابت الجرافيتي، ثابت الجاذبيه، لو اتغير اي تغير بسيط هتستحيل الحياه. فما بالك يعني الحاجات اللي هي العلم التجريبي اللي بيثبت وجود الله، هم علماء الملاحده بيحاولوا ان هم يستغلوه ويكسروا عنقه ان هو يخلوه يقول ان ربنا مش موجود. على سبيل المثال ظل علماء الملاحده فتره كبيره جدا بيقولوا ان الكون ازلي، وبعدين اكتشفوا ان الكون مش ازلي عن طريق الانتروبي، مع ان اصلا القانون الازلي ده مناقض للمنطق ومناقض للفلسفه. واحنا قلنا قبل كده وهحط رابط هنا الحلقه ان في اثباتات منطقيه وفلسفيه بتقول ان مستحيل يكون القانون ازلي، اللي هو استحاله تسلسل الاحداث في الماضي للا نهايه. يعني ما تقدرش ان في احداث تتسلسل في الماضي لما لا نهايه، لازم يكون في حد بدأ الموضوع عشان الحدث بتاع النهارده ده يحصل. زي مثلا قلنا مثال اللي هو الباب اللي مكتوب عليه لا يدخل من هذا الباب احد الا اذا كان دخل شخص قبله. فالباب ده هل ممكن حد يخشه اذا ما فيش حد بدأ الموضوع وكسر القاعده ودخل وبعد كده الناس تخش من وراه؟ طول ما احنا شايفين الناس بتخش يبقى في حد بدأ. او ان مثال الجندي اللي هو له قاده فوق بعض لحد ما لا نهايه، قائد كتيبه، قائد جيش، قائد فرقه، قائد لواء، قائد لحد ما لا نهايه. هل الجندي دوت هيقدر يطلق رصاصه اذا فضل التسلسل القيادي لما لا نهايه، ولا لازم يبقى فيه قائد هو اللي ياخد القرار ويديله الامر؟ فده هم اكتشفوا يعني هو بيضطر ان هو حتى يكسر المنطق اللي باني عليه العلوم التجريبيه. المفروض العلوم التجريبيه مبنيه على المنطق، فهو بيكسر حتى المنطق عشان يوصل. وفي الاخر يجي العلم الحديث يكتشف مثلا ان في نظريه اسمها الانتروبي. الانتروبي دي بتقول ان لا، ما ينفعش اصلا يكون الكون دوت ازلي، لازم يكون الكون له بدايه. وممكن نشرح الانتروبي في وقت تاني، بس هو كده الفيديو طول قوي، واتمنى تكون الاجابه وصلت ووضحت للناس كلها. جزاكم الله خير.